أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله الله الله. أي نعم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. سبحان الله العظيم. سبحان الخالق. الله. سبحان الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله الله الله. سبحانك يا رب. سبحان الله العظيم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ارحمنا يا رب. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله الله الله. جل شأن الله العظيم. الله. سبحانك يا رب. إن المتقين في جنات ونهر. الله الله الله. هنيئا لهم. هنيئا لهم. اللهم اجعلنا منهم يا رب. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب. علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان.
للمتقين في جنات ونهر. يا الله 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 يا رب يا رب يا الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الله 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 يا الله يا رحمن. علم القرآن. الله الله الله. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. يا الله يا رحمن. إن المتقين في جنات ونهر. اللهم ارزقنا يا رب. اللهم ارزقنا يا رب. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن يا رحمن يا رحيم. يا رب العالمين. يلا أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الله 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 أكبر. الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. جل جلالك يا رب. والسماء رفعها ووضع الميزان. الله الله. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. الله أكبر. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله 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 الله. يا الله. ارحمنا يا رب. اللهم آمين. والأرض وضعها للأنام. حمدا لك يا رب الخالق القادر. فيها فاكهة
فاكهة والنخل ذات الأكمام. اللهم ارزقنا من خيراتك يا رب. اللهم آمين. والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله الله. لا بشيء من آلائك رب نكذب. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. الله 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 الله. وخلق الجن من مارج من نار. يا الله يا الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا بشيء من آلائك رب نكذب. ارحمنا يا رب. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله العظيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان عليهما الصلاة والسلام. بينهما برزخ لا يبغيان. الله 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 الله. اي نعم اي نعم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. لا بشيء من آلائك يا رب نكذب. ارحمنا يا رب. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. صلوات الله عليهما. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله. اي نعم. الله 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 الله. كل من عليها فان
وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا باقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. اللهم ارزقنا بلدا آمنا يا رب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله الله، أي نعم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. الله الله، هنيئا لهم هنيئا لهم. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله الله الله، يا أحكم الحاكمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل
حجك. وآل محمد.